هم يؤمنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وحسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى نعم النصر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه على الذكر لا تطمئن القلوب عند الذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا إله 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 إلا الله سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم كلمة حق عليها نهي وعليها نموت وعليها وبها دول